فانتاستيك بشيش تقيل. Team match. Let's go. بسم الله يسعد لي هذا الاسم بشيش لحاله الرعب. ايوه نبدا لقاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الرومة الاولى للاي بي ان سيلاقي بطل التيك توك بشيش. خلينا نشوف السبع وجوتويل امام فانتاستيك السي ار بي وبشيش السي ار بي. يا حبيبي اتوقع بشيش مش من السي ار بي، لكن جايبينه يلعب البطوله اتوقع يعني. لكن خلينا نشوف البشيش الان هنا مع السبع يا ولد الوق الاولى يا ولد السبع يا حبيبي يا حبيبي السبع خطار والجوتويل بالنار يعطي 2 كل بالدمار من البدايات. ولا بدايات الاي بي ان غير، والسي ار بي يحاول التعويض ويحاول التقدم مرة ثانية. الاي بي ان يلعب بخطته المعتادة ويحاول يبش من الدقيقة الاولى يخطف الكلات مثلما لعب كمبر وعبقرينو. حذاري هنا جوتويل يعني جوتو اذهب الى الجحيم. بشيش امامه فانتاستيك. السي ار بي يسيطرون على منطقتهم فقط، يسيطر على منتصف المستودع بطلها جوتويل والسبع. خلينا نشوف الروم شو هتسوي يا الجوتويل، شو هتسوي يا السبع، شو هتسوي يا البشيش. البوش موجود على البشيش والدم طلقه. وين الجوتويل اللي كان لازم يخش من ناحيه اليمين؟ هيخش جوتويل على الاثنين. قلنا جابوا اوبا جوتويل يا حبيبي. طلقه جوتويل، طلقه يا الجوتو بالطلقه عطاله الثاني. ممكن يابا عليك يا جوتويل، يابا عليك يا جوتويل. اسمك اسم وصفه واداء ومعنى يا حبيبي، ونطبل زي ما احنا عايزين. جوتويل صاحبي والمضغوط يضغط مرة واثنين والثلاثة. هات لي لاعب مثل هذا الجوتويل وطبل له. ما في لاعب احبه مثل جوتويل. العب يا الجوتويل ووريه مدلعهم. الله عليك الله. اضرب يا السبع من يسار وجوتويل من يمين. بشيش هنا على السبع. بشيش يقدر يجيب السبع. يسعد دينك يا ولد يا البشيش. السي ار بي يتألق. بنعتذر عن الاستارات هذه الروم، هنرد عليها في الاخر، هنرد على تعليقاتكم في النهاية. لكن البشيش في مواجهة السبع كده روم خاصة. البشيش هيجيب السبع. الجوتويل في ظهره. قال لك مين؟ قال لك انا مع في ظهري الجوتويل وهذا الاسم كافي. السبع مع الدكتاتور. وينك يا الدكتاتور؟ وينك يا الدكتاتور يا ولد يا البشيش؟ دبل الاول، دبل الثاني، شيل الثاني، دبلهم. لعيب 4 كل عند البشيش. والبشيش يتألق. جوتويل من ناحية اليمين. مواجهة 1-1 مع البشيش. خلي بالك جوتويل لا يرحم بالبيك يا ولد. بشيش والجوتويل والبرون على برون ما ترولش. والجوتويل حاضر وبقوة. دمه طلقة. لازم دعم السبع يبقى موجود. دم جوتويل طلقة. قول له السبع جالك في دارك. وولد على السبع من الدار يا ولد، على السبورت يا ولد. يسعد دينكم. بشيش والسبع. يا ربي على الروم. السبع والبشيش. بيكات حركات. اوي 2 على 1. جيبوا ما بين الحاجتين. بشيش يا ولد يسعد دينك. جوتويل يجيب اللي عنده. خلي بالك الجيران، لكن برضو الروم صعبة. جوتويل هنا. وين اللايك؟ اعطونا لايك، متعونا، خلونا نستمتع بهذه الروم. روم صعبة. يا ولد الاثنين. دبل يا ولد. البرون مش موجودة. والبشيش يا ولد. 9-7. خلي بالك الفرق قريب. المواجهة صعبة والسبع يخسر. خلي بالك 8-9. الفرق كل ما بين الطرفين. الاثنين اساطير والاثنين اقوياء. الاثنين يبوش والاثنين ليهم اسم المستودع. بشيش كان او جوتويل، سبع كان او فانتاستيك. والسبع يا ولد يسعد دينك. السبع يا جماله يا روانه. خش على الفانتاستيك 1 على 1. صعبة. يسعد دينك يا محمد. يسعد دينك على 1200 ستار يا حبيبي. هشغل لك نغمتها تاني ما بين الرومات. ويسعد دينك يا ولد يا السبع. هات يا حبيبي، هات من الشبكة. 1 و2 والثالث. ولا بشيش لازم يتصرف. الفرق بدأ يطول شوية. جوتويل والبشيش. يسعد دينه لعيب. السبع موجود وحاضر وبقوة. على الثاني دبله بالسبع يا حبيبي يا السبع. يخرب يومك يا السبع. والله انك لعيب. يسعد دين السبع.
البشيش البشيش. خلي بالك البشيش خطير والجوتويل ايضا خطير. الجرينيد ممكن على البشيش، خلي بالك واحد على شماله. فانتاستيك وجوتويل يخسر فايت من فانتاستيك يا حبيبي. فانتاستيك والسبع خطفوا خطفة. يخرب يوم السبع خطير. خلينا نشوف السبع شوي. السبع والبشيش واحد على واحد والنادي يا حبيبي. خطير الروم. من كتر جمال الروم وسرعتها انا مش لاحق اشوف النتيجه متقاربه لكن الاثنين اساطير. ايوه 16 وتانيين 12 فرق 4 كيلات ما بين الطرفين. قلت لك الرومات صعبه. بشيش التيك توك هنا امام الجوتويل وانت من اي بي ان. يا ولد الفانتاستيك ما شفناهوش. 3 كيل فقط للفانتاستيك. ما هواش الدعم الاسطوري اللي لازم يقدم للاعب مثل امكانيات البشيش اللي متالق حتى الان في الروم. 7 على فانتاستيك. 7 والفانتاستيك والسبع برون هاي جراوند موجوده وحاضره بالاحكام على الروم. سيطره مطلقه على الاي بي ان حتى الان بالبوش والسيطره. 18 كيل 18-12 اتوقع. 18-12 فرق 6 كيل. السبعة على 2 السبع اوبا يا ولد. اليمين الجوتويل يا ولد. شو هيتصرف الجوتويل؟ النيد موجوده على البشيش. السي ار بي. خلينا نشوف الجرينيد بالمقاس. قلنا الانسحاب موجوده. السيطره والتقدم موجود من عند الجوتويل. احذر يا ولد. على يساره فانتاستيك، في اليمين البشيش. لازم التقدم يبقى موجود من الاي بي ان ولا يرجع خطوه للخلف. صعب الروم. خلينا نشوف مين. السبع لان هو اللي قدامهم دلوقتي. يسعد دينكم. عجبني اللعب ده يا جماعه. لعيب يعني هو جوتويل واحد على واحد وجوتويل يخرب يومه ما بيخسر كل، ما بيخسر فايت يا جماعه. يخرب يومه. السبع مش عايز يسيبه. السبع عايز يجيب الكل. وراه بيلحقوا. جابوه 16. هل في ريمونتادا صعبه ولا ايه؟ 16-18 فرق 2. اوبا طلع يا جوتويل. لا يا ولد ضيع الكل. ضيعها الجوتويل. البشيش هنا من ناحيه اليسار. 2 كيل فقط للتعادل يا ولد على الروم وسرعتها وجمالها. بشيش التوك توك موجود هنا الان امام الاي بي ان. 7 وجوتويل. السي ار بي يتالق ويثبت للخصم انه ليس خصم سهل على الاطلاق. الروم خطيره وصعبه. ان استهان الاي بي ان يخسر من الروم الاولى ويتم اقصائه كمفاجاه. ان استهان الاي بي ان ولن يستهين امامك الجوتويل. البرون موجوده دبلهم يا ولد. ولكن الفانتاستيك حاضر. الفانتاستيك السبع متاخر قليلا كده عن جوتويل وجوتويل بيتاخر قليلا عن السبع. فبيسيبوا الكلات اللي ممكن تكون مجانيه ليهم. طلقه 2 على 1. الدعم موجود. الجرينيد الله عليك الجوتويل. الجرينيد موجوده ايضا من السبع. 2 على 1. اعصر جرينيد موجوده. قاضيه ممكن من فانتاستيك كانت او من البشيش. اوبا الدمج موجود. هيبوش البشيش. والله اداله دمج. قال له ما تبوشش. انا السبع. اوبا جاب الاول خسر الثاني. جاب البشيش. حلو 1 على 1. السبع برضه. السبع برضه. جوتويل على 2 قاعد مش مطلع صوت. خلينا نشوف. هيغدر بالكل يا ولد على جوتويل. يلعب بتكتيك مختلف. اوبا جابه. مستحيل جوتويل يخسر كل زي دي. ضربه في ظهره والاول البشيش لف ضربه. مستحيل الكل البشيش. لا هاتوا لنا بشيش نشوفه. يا راجل الشرطه تول من كتر جمال كلاتك يا راجل. والله العظيم مستحيل يا راجل. اللعب ده شو هذا اخي. يسعد دينك محلى جمالك يا ولد. شو جوتويل مضاهره. 20 كام يا جماعه؟ 20 21 فرق كل. الروم خطيره. مستحيل. الجرينيد على البشيش. ممكن كل الاثنين دمهم طلقه. البوش هيبقى موجود دلوقتي الان. خلي بالك التعادل او الخساره. خلي بالك كل هي لازم يهي الجوتويل. السبعه يخسر الكل. ما كانش شايف ازاي لازم يطلع السبعه. وممكن الجوتويل بيحاول يعطل لحد ما السبعه يجي. السبعه لازم يجي. الله عليك
عليكم، الله عليكم. التاني يسعد رب السبع محلى جماله، يسعد رب السبع محلى جماله، ويسعد دين الهدوء عند الجوتويل. الهدوء من الجوتويل لتخطيط وتركيز. السبع بالإيم من بعيد، والفانتاستيك يقول له إم فانتاستيك. هنا حاضر وموجود. 23 كام؟ مش هعاد. 23 22 23 كام؟ 23 22 فرق كل واحدة. الفرق كل واحدة. الوقت يا جماعة أنا معرفوش، ممكن في أي لحظة تنتهي الروم. الجوتويل 2 عليك، الله عليك. الفرق بقى 2 كل. الجوتويل السبع ما ينفعش يخسر، البروم موجودة والسبع يخلص. يسعد دينكم، السبع يحسمها، السبع موجودة، السبع حاضر وبقوة. 13 كل. الكتيب 1 يا حبيبي، 5 اسيست. جوتويل يحسمها ويقول أنا موجود وحاضر بكدي أعلى 1.4 يخلصها